السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. آه عارفه راسي غبرت بزاف على لاشين، كانت عندي ظروف شويه خاصه، كان عندي دي ترافو، ولكن الحمد لله غادي نرجعوا لاشين بقوه وبكل حماس وان شاء الله بالجديد. واليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم واحد لاطاق ديال الشوكولا كتجي رائعه وبدون الفرن. هذا هو السر ديال هاد الطاقة ديالنا اليوم. كتوجد في مقلاة يدوية بسيطة وسريعة التحضير. نبقاو مع المقادير. كنحتاجو 4 ديال البيضات من الحجم الصغير. الا كان عندكم الحجم الكبير يمكن لكم تستعملوا غير 3 ديال البيضات. وكنحتاجو 2 معالق ديال الكاكاو المر. كنحتاجو ايضا 180 مليلتر ديال الحليب، هو مقدار ديال كاس ونص، وكاس ديال الزيت، و250 غرام ديال الدقيق، وجوج ديال لي شاسي ديال الخميرة الكيماوية، وشاسي ديال الفاني، وسكر. يعني السكر كنحتاجو تقريبا 140 غرام ديال السكر سنيدة بطبيعة الحال. غادي نبداو نضربوا البيض. هاد الطاقة باش كتجي رائعه انها كتضرب يدويا، ما كتحتاج طراب كهربائي، ما كتحتاج يعني حتى شي حاجه، كتحتاج غير طراب يدوي. كنديروا البيض، كنزيدوا عليه السكر سنيده، كنزيدوا عليه الزيت، وكنزيدوا عليه كاس ونص ديال الحليب، ومن بعد كنزيدوا 2 معالق ديال الكاكاو مو. كنمزجوا الخليط كله كيف ما كتشوفوا في لا فيديو. كنمزجوا الخليط كله. انا راه غير مسرعه الفيديو، هو خاصك يعني غادي تبغي واحد شويه ديال الحركه، انك تحركيها بشويه باش يعني يتجانس الخليط مع بعضياتهم. وما كنساوش قبيصه الملح البنات، ضروريه قبيصه ديال الملح. كنديروا الفاني، ومن بعد البنات كنبداو نزيدوا الدقيق بشويه تدريجيا، بشويه بشويه كيف ما كتشوفوا معايا. انا ديجا غربلته، غير هو ضروري انكم تعاودوا مره اخرى من تبغيو تزيدوا على الخليط. كيف كتشوفوا معايا البنات انا كنضيفوا غير بشويه بشويه. خلطت الخليط كله، وكنزيد دابا لي شاسي ديال الخميره الكيماويه من فئه 8 غرام، يعني مجموع 16 غرام. وكنجمعوا الخليط كله غير بشويه حتى كيتجانس لينا الخليط. ومن بعد غادي نجيب واحد لاسباتول كيف غادي تشوفوا معايا في لا فيديو. غادي نجمعوا فيها الجوانب، وغنبدا نخلط الخليط من الفوق الى الاسفل. من بعد غادي نجيب واحد المقلاة اللي غيكون عندها الغطاء، ضروري يكون عندها الغطاء تغطى من الفوق. انا درت هاد نقدروا نقولوا مقلاة يعني عاديه. كندهنوا بشويه الزيت وكنحطوا الخليط ديالنا. من بعد مين كنحسوا بها انها تقريبا كدوز 8 دقائق حتى 10 دقائق، كنحاولوا من نهزوا الغطاء نمسحوه. الى هكا عوجتوا الغطاء هكا ولا هكا كيكون ديجا عامر بالماء، كيقطر لكم وسط الكيك ديالنا. حاولوا غير تهزوا الغطاء وتمسحوه بواحد السوباله. وهنا البنات كنبقاو غير بشويه بشويه كنحركوها بلا سباتول كيف كتشوفوا معايا. كنبقى نحركها غير بشويه بشويه حتى كنحاول كلها نحركها بلاصه، عاد كنقلبها طيب واحد تقريبا واحد 3 دقائق. كيف ما كتشوفوا معايا ها هي طابت من التحت، ما كتحرقش وما يعني داك درجه الحراره ديال البوطه كتكون مهيله البنات. هذه ضروريه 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 ان تكون حراره ديال النار تكون مهيله. وكنبقى نستمر انا بهذه الطريقه هذه كيف كتشوفوا معايا حتى نكمل الخليط كله. انا هذا الخليط جاب لي تقريبا مقدار ديال 5 ديال الكيك. وهنا البنات كتشوفوا معايا كملت الخليط ديالي كله
كيف كتشوفوا خرجوا ليا كيف ما قلت لكم مقدار ديال 5 ديال لي كيك. كيجيو صراحه هشاشين ورائعين ورطبين. وهنا البنات من بعد ما كملت الخليط ديالي كله غادي نحتاجو لا كريم شونتيي ولا كريم لاموس. صراحه لاموس كتساعد بزاف باش كتجي هاد الطرطه لذيذه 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 الصراحه البنات، وكتجي رائعه وكتذوب في الفوق. وهنا البنات كندوزو باش نوجدوا لا كريم ديالنا اللي غادي نرافقوها بهاد الكيك. غناخذوا لا كريم شونتيي ولا كريم لاموس، واحد نصف لتر ديال الحليب اللي كيكون البنات ديجا كنا دايرينه في المجمد كيبرد مزيان. من الاحسن ديروه في المجمد باش يبرد لكم مزيان مزيان مزيان. الا ما كانش بارد ما كتطلعش لنا لا كريم ديالنا زوينه، و اون فوا كنبداو نصيبوها كتبدا تذوب لينا وكتخسر لينا الكيك. من الاحسن يكون الحليب ديجا بارد مزيان. وغنبقى انا مع الخليط ديالي حتى غادي نحصل على واحد الخليط متجانس. وهنا البنات غناخذ واحد الصحن ديال التقديم. غنحتاجو هاد لاسباتيو تقريبا كيبغيو في الحلويات، وحتى هادو غادي نحتاجوهم باش نقادو لا كريم ديالنا على الحلوه. انا استعملت صحن، يمكن لكم تستعملوا داك الصحن اللي كيكون عند يعني صحاب الحلويات كيتباع عندهم باش كتسهل عليكم انكم تصاوبوا لا كريم. انا ما كانش متواجد عندي، خديت غير صحن عادي ووجدت فيه صراحه حتى هو كيجي ساهل. يعني ماشي ضروري انكم يكون عندكم كل شيء ديال مستلزمات الحلويات في الدار، يمكن لكم توجدوها باش يعني اللي موجود في المنزل ديالكم. كيف كتشوفوا معايا هنايا غادي ناخذ لا كريم. انا نسيت ما صورتش لكم انني سقيت الكيك ديالي قبل ما نحط لا كريم، سقيته بالماء والسكر ذوبته مزيان وسقيت به، او يمكن لكم تسقيوه حتى بالماء والفاني. وكيف كتشوفوا معايا هنا البنات كنعمر الفراغات ديال ما بين الكيك والكيك. ضروري هاد العمليه باش من اون فوا كتقطعوا الحلوه فاش كتبغيو في التقديم كتقطعوها ما كتجيكمش فيها الفراغات بزاف، يعني كتجيكم كلها كيف ما كنقولوا نيفو واحد، يعني كلها كتجي عامره ما كتبقى حتى شي بلاصه خاويه. هي كتبغي شويه يعني شويه الخاطر انك كتعمري دوك الفراغات، ولكن الصراحه اون فوا كتبداي تصايبيها كيجيك واحد الحماس انك تكمليها بكل حب. انا هاد الطاقه هذه كنت وجدتها للابن ديالي، العمر ديالو عام، كنت وجدتها لي في العيد ميلاد ديالو. صراحه جات رائعه ونتمنى انكم تجربوها البنات. انا صراحه كنبغي نحط لكم في لاشين اي حاجه تكون سهله وتكون موجوده في اي بيت. كيف ما كتشوفوا البنات انا بقيت حتى كملت الكيك ديالي كله، يعني كيف ما نقولوا لا جينواز ديالي كملتها كلها. كنحط ما بين كل كيك وكيك كنسقيها وكنحط الكريم وكنبقى نكمل هكا حتى كنكمل كل شيء. كيف ما كتشوفوا معايا هنا زوقتها بداك ديال الحلويات، قاديتها باش تعطينا واحد شويه نضره. واخا تبقى عندكم البنات يبقى يبان لكم ما بين هكا الكيك ما بين لا كريم والكيك ماشي مشكل صراحه، من اون فوا كتكمل كتجي رائعه. انا هكا غادي نكمل لها
التزيين ديالها. وغادي ناخذ واحد شويه ديال الشوكولا، تقدروا تاخذوا الفيرميسيل، تقدروا تاخذوا لوز ايفيلي، تقدروا تاخذوا يعني نتوما كتفنوا في التزيين ديالها الصراحه. يعني اي حاجه موجوده في البيت يمكن لكم تزينوا بها. انا كنت خديت واحد شويه ديال الشوكولا وحطيتها وزينت بها، صراحه كتجي رائعه. وغنخليكم دابا مع التزيين ديال الحلوى ديالنا. وهنا البنات كملت التزيين. ما وريتكمش اللقطه فاش زدت الشوكولا ديالي، نتوما ممكن لكم تزيدوها. وحتى هذاك الفراغ اللي كيبقى ما بين الكيك في الاسفل فين وريتكم تقدروا تزيدوا لا كريم الا بقات عندكم. وهنا البنات كملنا الكيك ديالنا، وهكا كيجي من الداخل ديالو صراحه كيجي زوين. كما قلت لكم ضروري تكملوا دوك الفراغات باش ما يجيكمش الفراغات بين الكيك والكيك، ما بين الكيك ولا كريم والكيك الاخر. وكنخليكم هنا البنات، ونتمنى ان شاء الله الفيديو ديالهم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تابوناو عندي ولا جيم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. وانا البنات هنا كنضرب لكم موعد ان شاء الله في فيديو جاي. ان شاء الله غيكون هاد المره دي فيديو يكونوا رائعين، يكونوا غنغيروا شويه من القناه ديالنا، يكونوا فلوغات، يكونوا مشتريات، يكونوا هكا بزاف ديال الحوايج ان شاء الله نخليهم دي سوربريز. ونتمنى لكم فرجه ممتعه.